ايوه نعم يا تعال يا تعال. ها كيف البيت؟ تعال تعال. البيت مالها؟ لا لا تعال يا دق الجرس. كيف دقيت الجرس انت مش كده؟ قال نسيت تعال دق لي البيت والله العظيم. ها قال نسيت تعال دق لي بس. دق الجرس كيف يعني بالطريقة دق الجرس؟ انت خايش داير زول هنا لا جوا؟ لا، انا قايل البيت دي بنت تكون ولا حاجة. ها انا قلت البيت دي ما بتلحق الجرس. اي انا قلت ما بتلحق البيت يا ده الجرس دي جرس وين؟ اللفة دي. يا اخي بلف يا دقيت الجرس انت مش كده؟ دقيته. امبارح اليوم شفته بالليل الجرس ده يضرب، انا افتح أيوة. الباب القى ما في زول. البيت الجرس ده يا اخوان والله. امبارح ضربت الجرس ده؟ ابدا والله، والله ولا. انا امبارح بالليل انا جاي ماشي بالشارع البيت دي قال نسي يا اخي تعال دق لي الجرس ده. انا ما بالليل انت جيت. يعني اصلا نقول شنو يعني نقول شنو؟ والله انا ذاتي حيرتني ذاتي. عايز البنت ما شفتها. انت شفت يا لي تبي الجرس؟ لا لا ما شفت لي بتاع. أيوة. انا لا فتحت الباب لقيتك انت قدامي. هي هذيك البنت. ها يا ده. وين؟ عايز جرد باللفه ده يا اخوانا. بيتو حتة. يا باللفه انا دي. جاي، انا ترى جاي. تعال معنا، تعال معنا. طيب. تعال. لا تعال خليك من البيت، تعال انت ذاك معنا. انت دقيت الجرس، انت ما دقيت الجرس صح؟ دقيت ولا ما دقيت؟ دقيته والله. دقيت ليه؟ دقيت ليه طيب؟ دقيته والله. أي دق لك دق الجرس، دق. البنت طيب والله. يلا يلا طيب، كل سنة وانت طيب. انت كنت ضيفنا في برنامج الكلمة الخفية في التلفزيون. كل سنة وانت طيب. كل سنة وانت طيب. والله مرو ولا اسمع خلي كل سنة وانت طيب. بعدين.